الأخير الذي أيضا لازم نلتفت، لأنه الآية أضافت الشعائر إلى الله، ومن يعظم شعائر الله، يعني مو بكيفكم تضيفون شعائر ولا بكيفكم تضيفون مشاعر، الكلام عام، شعائر ومشاعر. هذا الذي نسمعه كل يوم، وطالعت لنا هاي بنت الحسن وذاك ابن الكاظم وذاك مدري ايش، لا هاي بدع في الدين، بدع في الدين. وين كانت بنت الحسن والساعة طلعت وراء 1400 سنة؟ وين كان ابن الكاظم والساعة طلع؟ والناس مع الأسف هم سذج جهلة طيبين، هم قبل تلقاهم قامت تجر السيارات لهناك وقام يحنون هذا المرقد وتهدى النذور إلى، صارت تجارة. قام كل من هاي خوش شغلة، هاي خوش شغلة بالباطل مو بالحق. مع ذولا محسوبين شيعة يلتلومونا، ذولا محسوبين شيعة يلتلومونا، كل شي ما تريد النواصب ما يريدونا، كل شي ما تريد النواصب ما يريدونا، بالزعل قلبي امتلها، بالزعل قلبي امتلها، اشتكي لحسين يلي تطعن بالشعاير اصلك نعرفه. اي والله مبين اصلك مبين، يلي تطعن بالشعاير اصلك نعرفه، والله لو ردنا نكشفه امرك نكشفه، والله لو ردنا نكشفه امرك نكشفه، احنا معروفين تدري بساعة الكلفة، احنا معروفين تدري بساعة الكلفة، بعد احنا معروفين تدري بساعة الكلفة، الدفع لحسين دمه والدفع جفه، الدفع لحسين دمه والدفع جفه، يا التجام القاتلة، يا التجام القاتلة، يا التجام القاتلة، يا التجام القاتلة، اشتكي لحسين، انت ليش تقول لي اسكت لا تكلمهم، صورت اني اقصدك من اهاجمهم، صورت اني اقصدك من اهاجمهم، يعني اثبت بالادله انت تتبعهم، يعني اثبت بالادله انت تتبعهم، اقسم بظل عزتي ما اجاملهم، اقسم بظل عزتي ما اجاملهم، واني من هالمشكله، واني من هالمشكله، واني من هالمشكله، اشتكي لحسين.